السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ بخير والحمد لله، وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن الحال شكرا. كيف الأمور؟ الأمور على ما يرام. متى تستيقظ كل يوم؟ أستيقظ صباحا مبكرا. هل تصلي الفجر بجماعة؟ الحمد لله أصلي الفجر بجماعة. هل تنام بعد صلاة الفجر؟ لا يا أخي، بل أتلو جزءا من القرآن الكريم ثم أتريض. حسنا، ومتى تتناول الفطور؟ أتناول الفطور بعد الرياضة لنصف ساعة. ما لا تحب في الفطور؟ أحب الشطير والعج في الفطور. في أي ساعة تذهب إلى المدرسة؟ أذهب إلى المدرسة الساعة 7:30. كيف تذهب إلى المدرسة؟ عادة أذهب إلى المدرسة على دراجة نارية، وأحيانا أركب الحافلة. كم يكلفك ركوب الحافلة؟ إنه يكلفني 20 رديا فقط. كم حصة عندكم في الصباح؟ عندنا 7 حصص في الصباح. ماذا تدرس في هذه الأيام؟ أتعلم اللغة العربية. ثم متى ترجع من المدرسة؟ أرجع من المدرسة بعد العصر. هل تقيل بعد الظهر؟ لا، نحن نقوم بالقيلولة قبل الظهر لمدة ساعة كاملة. ماذا تفعل بعد العصر؟ أذهب إلى الحديقة وأتجول قليلا. هل تطالع بعد صلاة المغرب؟ أولا أرجع الدروس اليومية ثم أطالع. إلى أي ساعة تسهر ليلا؟ عادة أسهر ليلا الساعة 10، ثم أقرأ الدعية المسنونة وأنام على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. حسنا، أشكرك على هذه المعلومات الهامة. مع السلامة.